السلام عليكم طلبة. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا لا فيديو ابروبو لي سيت اوكتايدريك. في لا فيديو اللي فات خدمنا لي سيت تيترايدريك، وديجا قلنا بان لي سيت تيترايدريك ils sont de nombre 8 سيت تيترايدريك. خدمناهم ومثلناهم في لاماي سي اف سي مزيان، وعرفنا كيفاش نجبدوا لي كوردوني ريدويت ديالهم عن طريق هذيك لا ريبريزونطاسيون اللي درت لكم سولون لو بلان اكس او ايغريك. مزيان، اليوم ان شاء الله نخدموا نعرفوا اشنا هو بعدا ان سيت اوكتايدر، ابري نديروا لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي سيت اوكتايدريك. مزيان، qu'est-ce que ça veut dire un site octaédrique? Un site octaédrique, c'est un site délimité par 6 atomes. Bien, ou bien un espace vide. C'est un espace vide délimité par 6 atomes. هاد لي 6 اتوم هما اللي كيكونوا لي انايا ان اوكتايدر. سي بون، نمثلوا بعدا السي اف سي ديالنا. 6 في لي سومي كيف كنقولوا ديما، 8 في لي سومي باردون. 5 6 7 et 8. مزيان، 8 في لي سومي و 6 في لي سونتر دي فاس. باقيين تندويو حنا غير على لو مود سي اف سي. 3 4 5 et 6. مزيان، لي سيت اوكتايدريك في الكوبيك الفا سونطري تيجيو لينا ديما في الميليو دي زاريت. مزيان، كيكونوا في الميليو دي زاريت وواحد في السونتر ديال لاماي كلها سي اف سي. مزيان، نديروا لا ريبريزونطاسيون دابا باش تبان لكم شي كولور. بعدا كيفاش كنديروا ان سيت اوكتايدريك، ان سيت اوكتايدر او بيان ان 6 اللي هو 6، ان سيت اللي هو اوكتايدريك يعني 6 كنرمزوا ليه هكا. مزيان، هذا هو الرمز ديالو. يعني في كل ميليو دي زاريت غادي يكون عندي واحد سيت اوكتايدريك، اي او سونتر دو لا ماي غادي يكون عندي واحد السيت حتى هو اوكتايدريك. مزيان، نبداو. مزيان، كنتمنى انكم تكونوا يعني متبعين معايا. يعني في كل ميليو ديال لا غيط غادي يكون عندي ان سيت اوكتايدريك. هكا كنرمزوا لسيت اوكتايدريك. نبين هادشي ليكم. وقلنا واحد كيكون عندي في الميليو ديال هاد لاماي، بلاتي في الميليو ديال لاماي يكون هكا. نكمل هذا الرسم. مزيان، واحد غادي يكون عندي هنايا الوسط كيكون. باش نعرفوا العدد le nombre des sites octaédriques, le nombre des sites octaédriques du CFC. باش نعرفوا لو نومبر عندنا في التيترايدريك كنا درنا 2 fois la multiplicité، دابا غادي نديرو 1 fois la multiplicité. وديجا
قلنا بان لا multiplicité ديال الكوبيك face centré est égale à 4, donc 4 fois 1 est 4, et par la suite عندنا 4 sites octaédriques, 4 sites octaédriques par maille. مزيان. نجيو دابا نمثلو هذاك الاوكتايدر اللي عندنا الوسط اللي كيتكون لينا من 6 ديال لي زاتوم، نمثلوه باش يبان لكم اكثر. باش يبان لكم اكثر علاش كندوي. هذاك الاوكتايدر اللي قلنا في الاول، مزيان. هو هذا، مزيان. هو هذا لوكتايدر اللي قلت لكم عليه، هو هذا لوكتايدر. كنتمنى ان هادشي يكون واضح لكم. بالنسبه دابا ندوزو للكوردوني ريدويت. الكوردوني ريدويت قلنا عندنا 4 سيت، دونك 4 سيت ça veut dire غادي يكون عندي 4 كوردوني ريدويت. اشنو كنعني بالكوردوني ريدويت بعدا بالنسبه للطلبه اللي ما فاهمينش؟ كوردوني ريدويت هما فاش كيكون عندي الكوردوني سولون اكس سولون y سولون زد خاصو يكون انفيريور ا 1. ما تلقاش شي كوردوني فيه 1 مثلا، ديما الكوردوني غيكونوا انفيريور ا 1. دونك هاد لي كوردوني هما 1 demi 0 0 0 1 demi 0 0 0 1 demi. اي هذاك الكوردوني ديال هاد السيت الوسطاني هذا 1 demi 1 demi 1 demi. كاينه واحد لا رومارك، بتي رومارك، اللي هي ان لو نومبر ديال لي كوردوني ريدويت ايغالا لا ملتيبليسيتي. il faut bien noter ça. هذه القاعده غتنفعنا بزاف في لي زيكزيرسيس، ان الملتيبليسيتي هي العدد ديال لي كوردوني. وباش نتاكدوا غنجيو نشوفوا هنا ديجا قلنا بان عندنا سي اف سي، يعني هذاك السي اف سي هذا سي اف سي لا ملتيبليسيتي ديالو 8 fois 1 huitième plus 6 sur 2 هي 3، donc 3 plus 1 هي 4. مزيان. الملتيبليسيتي ديالو كتساوي لينا 4. وشحال عندي من كوردوني ريدويت؟ اذا غادي يكون عندي 4. اي باغ لا سويت هادشي اللي لقينا 4 ديال الكوردوني ريدويت. كتبها لكم، يعني لو نومبر دي كوردوني réduite égale la multiplicité. مزيان. هاد لا relation très important, il faut bien noter ça. مزيان. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكونوا استفدتوا منه وقدرتوا انكم تفهموا اشنا هما لي سيت اوكتايدريك، يعني باش نديروا واحد الريزومي. قلنا اشنا هو واحد لو سيت اوكتايدريك، ما هو الا واحد ليسباس فيد ديليميتي لينا بواحد 6 ديال لي زاتوم، وهذوك 6 ديال لي زاتوم هما اللي تكونوا ليا ان اوكتايدر. هما 6 ديال الاتوم 1 2 3 4 5 et 6. هما كونوا ليا اوكتايدر الوسط. مزيان. باش نعرفوا شحال عندي من سيت اوكتايدريك، عندي لا ريلاسيون 1 فوا ام، الملتيبليسيتي مضروبه في واحد. هنا عندي 4، يعني 4 في واحد هي 4. مزيان. وجبنا لي كوردوني وقلنا هاد البتي رومارك اللي هي ان النومبر ديال الكوردوني ريدويت ما هو الا لا ملتيبليسيتي.
كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا فهمتوا معايا لي سيت اوكتايدريك اي لي سيت تيترايدريك في لا ماي كوبيكا فاس سونطري. ان شاء الله فيديو جاي غادي نخدم معكم لا ماي اكزاغونال كومباكت اي لي سيت ديالها سوا تيترايدريك سوا اوكتايدريك. وبالتوفيق لكم كاملين، وما تنساوش الاشتراك بالقناه باش توصلوا باي فيديو جديد، والله يسر لكم ان شاء الله.